أشد الجهاد جهاد الهوى، وما كرم المرأة إلا تقام، وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى. بسم الله الرحمن الرحيم. حق الجهاد يحتم علينا أن نبطر ونقتلع رأس كل خائن يقف ضدنا وضد كل من يقيمون شرع الله ويقيم حدوده. وهذا الخائن عبرة لكل أمثاله النجاس، لعنة الله عليهم. نحن وراءهم، نحن وراءهم في شتى بقاع الأرض، أينما وجدوا حاربناهم ولو كان الثمن أرواحنا. فنحن لا نعد أرواحنا لنصرة الله ورسوله. ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. الله أكبر، حسبي الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. داخل على جواز يا عبد الكلب، لازم يم ابن العلم.